Guys، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ I hope you are doing well. مرحبا بكم عندي ومرحبا بيا عندكم ومرحبا بينا كاملين في يوتيوب. Donc كيف ما كتعرفوا، واخا صراحة ماشي كلشي كيعرف، ولكن المهم this is my first video في يوتيوب. Donc الا ما دويتش مزيان، الا كانت شي حاجة ماشي هذيك، دوزوها، okay. المهم الناس اللي ما كيعرفونيش، سميتي آية، خديت باك 2024 sciences physiques ودابا كنقرا في l'ENCG وصافي. الا كنتو غادي تسولوني علاش من physique l'économie، غنقول لكم ما عرفتش. نقدر ندير لكم story time في فيديو اخر. صراحة ما كنتش بغيت يكون اول فيديو ديالي في يوتيوب هو هذا، زعما ندوي فيه على هادشي بالضبط، ولكن حيتاش vraiment طلبتوني عليه بزاف في انستغرام، ما غاديش نخسر لكم خاطركم، وعلاش لا ما نديروش اصلا، شنو غنديروه. والناس اللي ما كيعرفوش انستغرام ديالي، غنخلي لكم هنايا ال compte ديالي باش نشرح لكم شوية على الفيديو شنو غادي يكون فيه، واخا تكونوا déjà عرفتوا قبل ما تدخلوا ليه. ولكن المهم غادي نعاود لكم على كيفاش préparé l'ENCG، كيفاش دوزت ال concours، بزاف ديال الحوايج اخرين. و même temps فاش تكون شي حاجة اللي خصكم تعرفوها، شي حاجة اللي خصنا نوقفوا عندها ونشرحوها، غادي نشرحها لكم. Donc اول حاجة غادي نبداو بها هي كيفاش تدفعوا ال concours. غنخلي لكم هنا اسمي ديال le site اللي déjà غتكونوا عارفينه، اللي خصكم تدفعوا فيه l'ENCG. كيكونوا فيه مازين بزاف ديال الحوايج اخرين من غير l'ENCG. وفاش كتبغيو تدفعوا كيعطوكم تختاروا اين مدينة بغيتو، كيكونوا des choix. Donc مثلا نتايا بغيتي اول حاجة سطات، غادي دير سطات، كازا، مراكش، فهمتوني، بحال هكا. Donc داك الترتيب ما تستاهنوش به، راه كيكون مهم، هو اللي غادي الا تقبلتي ولا كنتي داير مثلا شي مدينة انت ما باغاش في الاول، يقدروا يعطوها لك فهمتوا. Donc ركزوا شوية على داك الترتيب، راه مهم. ما عليناش، ندوزو دابا لكيفاش préparé ت le concours. انا المدة اللي préparé ت فيها ال concours vraiment قصيره، قصيرة بزاف بزاف بزاف. ما غاديش نقول لكم ديروا بحالي، ولكن انا غنقول لكم علاش ما préparé تش ال concours، ما عطيتوش حقه. كنت كندير préparation ديال médecine، ENSA، ENSAM، ISPITS، D3S وداكشي كله في centre. Donc ما كانش كيكون عندي الوقت بزاف، وفاش كنت كنجي للدار كنكون عيانه. المهم بزاف ديال الحوايج، ما préparé تش le concours ديال l'ENCG حتى النهار الاخر، نص نهار الاخر. مثلا غدا ال concours، انا هاد العشية عاداش كان préparer ليه. و حتى في الطريق فاش كنت غاده من كازا 16، حيت كانوا عطاوني ندوز في 16. قبل ما نقول لكم شنو انا préparé ت ال concours في ديك المدة اللي قصيره، نقول لكم نعاود لكم شوية على ال concours شنو فيه وكذا بزربه. Concours de l'ENCG اصدقائي كيكونوا فيه اربعة د les parties، كل partie فيها 30 دقيقه. Donc ال concours كدوزو في جوج سوايع وكتمشي في حالك. ال partie الاولى كتكون ديال mémorisation، كيعطيوك واحد les deux textes خاصك تقراهم وتجاوب على les questions بلا ما ترجع تشوف ال texte، فهمتوني. ال partie الثانية كتكون ديال ال maths، كيعطوك ال maths. ال maths ماشي تسمعوا ال maths صحاب لكم شي maths صعيب ولا داك ال maths sciences ولا شي حاجه، maths ساهل. دابا نشرح لكم هادشي بتفاصيل من بعد. و ال partie الثالثة كتكون ديال ال culture générale، اسم على مسمى. عندك شي حاجة في راسك، عندك شي ثقافة عامة في راسك، غادي تمشي غادي تخدمها مزيان، ما عندكش راه فهمتوني. المهم و partie الرابعة والاخيرة كتكون ديال ال français. Français ساهله، conjugaison، لا زعما ماشي français، داك ال français الساهله، يعني ماشي ضروري يكون داك شي niveau طالع في ال français باش انك تمشي تجيب ال concours ولا شي حاجه. شوية ال conjugaison، شوية l'orthographe، داكشي ساهل ماهل، خدمتي شوية عقلك راك غادي تخدم فيهم مزيان. ما عليناش، نرجعوا لانا شنو préparé ت ال concours. بما انه ما كانش عندي الوقت بزاف، فما كانش عندي فرصة باش انني ن préparer لكاع دوك les parties ونخدم كل حاجة نعطيها حقها. Donc حيدت ال français، ما préparé تش ليها حيتاش المهم عندي شوية مع ال conjugaison داكشي. حيدت la culture générale حيت اصلا شنو غادي نرجع لل culture générale مثلا. وبقى ليا شوية ال maths و la partie ديال ال mémorisation نخدم عليها شويه. اشنو درت؟ ال maths مشيت دخلت اليوتيوب، كتبت concours ENCG ديال السنة فلان فلانيه، partie ديال ال maths. كندخل كنشوف غير فيديوهات، ما خدمتش انا. Donc كنشوف غير بنادم كيخدم، كيفاش كيفكر، كيفاش حتى كيقدر يلقى la solution ديال ديك la question داكشي. واهم حاجة الوقت، الوقت، الوقت. راه خاصكم ال concours كتلعبوا على الوقت اكثر ما كتلعبوا على les réponses. Donc الا دقيقة زدتي فيها شي سؤال، هذاك السؤال يقدر يكون هو اللي غادي ينجحك، هو اللي غادي يفوقك على واحد اخر. حتى شي شحال ديال بنادم كيكون دوز داك ال concours راه. المهم هادشي اللي درت في ال maths. Donc بقيت كنشوف ال maths ديال ال concours، غنشرح لكم شنو كيكون فيه. Vraiment عرفتوا المسائل اللي كنا كنخدموا في السادس، داكشي ديال خاصك شوية تخدم، عندك ربعه تفاحات كذا كذا. و maths ساهل، vraiment داكشي ساهل. خصك تخدم، تكون كت analyser شويه، تكون كتفكر شويه. المهم الا كانوا كيعجبوكم دوك العاب الذكاء وداكشي، غادي يعجبكم داكشي. Vraiment ماشي شي حاجة اللي صعيبه، خصكم تخدموا غير عقلكم وغادي تجاوبوا عليه، حيت اصلا هو سميتو mathématiques et raisonnement logique، donc كيخدم على ال raisonnement logique، كيكون فيه شوية الحساب الذهني كما قلت لكم. المسائل vraiment زعما ماشي شي حاجة اللي معقده، ما تخلعكمش. وكيكونوا فيه شوية les suites، شوية شوية من كل حاجه. Les équations ساهلين، ماشي عاوتاني des équations اللي صعاب ولا compliquées. وصافي، هادشي اللي préparيت ال maths. بالنسبة شنو حاجة اخرى؟ ال mémorisation. شنو كنت مشيت خدمت؟ مشيت عاوتاني خديت جوج ديال les textes من des concours اللي فاتوا، قريتهم، عطيت لراسي 5 دقائق وباش نقراهم و5 دقائق الاخرى نجاوب فيهم على les questions بلا ما نعاود نرجع. Donc اشنو النصيحة اللي غادي نعطيكم هنايا؟ هي انكم فاش تكونوا في وسط ال concours وتكونوا كتقراو داك ال texte، حاولوا تعقلوا على كاع المعلومات اللي غادي يبانوا لكم مهمه، المعلومات اللي مثلا تشوفها تقول هاد اللعيبة هادي يقدروا يسولوني عليها. بحال التواريخ مثلا، فاش يقول لك هاد اللعيبة هادي طرات في 1913 مثلا، عارفه هذيك la date يقدروا يسولوك عليها في شي لعبه، شي حاجه. عقل عليها، دور عليها بقلم ولا دير فيها ولا اي حاجة باش انا تبقى لاصقه لك في راسك. لقيتي مثلا le nom ديال شي واحد ولا ديال شي association ولا ديال اي حاجه، اي حاجة مثلا اللي كيقدروا يسولوك عليها، دير عليها، دور عليها باش تعقل عليها، حيت ما كيكونش عندك الحق انك ترجع مرة اخرى لل texte باش تقرا وتجاوب. فهمتوني؟ Donc عطيتكم غير فكرة عامة على تقريبا ال concours شنو كيكون فيه. نرجعوا لنهار ال concours. نهار ال concours، قلت لكم في الطريق بقيت شوية كنعاود نراجع في دوك غير فيديوهات يوتيوب كنت téléchargيتهم، وفي الطريق كنعاود نتفرج فيهم. قد ما شفت بنادم كيخدم اكثر غادي نعقل. واش تقدر شي حاجة تعاود ولا شي حاجه؟ راه بعض المرات كيتعاودوا vraiment des questions ديال الاعوام اللي فاتوا كيتعاودوا. نهار ال concours سيروا بكري. نهار ال concours سيروا على الاقل شي، الا تعطلتوا تكونوا نص ساعة قبل ال concours وسط البلاصة اللي عندكم، سواء في، المهم فين ما كنتو غادي دوزو خصكم تكونوا تما. ما عقلتش ماش كان عندنا صراحة ال concours، ولكن غالبا تكون 10 ولا 11 بحال هكا ولا قبل. المهم دخلت كي كتقلب على بلاصتك عادي، شي بحال داكشي national، كتقلب على الرقم فاش جيتي وداكشي. Convocation، ما تنساوش ال convocation، imprimيوها وديوها معاكم. الا كان طلبي منكم شي ورق اخرين حتى هما ديوهم معاكم. بدا convocation مهمه، راه كيسولوا لها هي ولا carte nationale، donc ديوها معاكم، خلوها، imprimيوها وديوها. صافي، كتحطوا حداكم داكشي اللي غادي تحتاجو، ستيلوات كذا، من بعد ما كتلقاو بلاصتكم طبعا. وصافي. حنا كانوا حرصونا الدراري ديال الماستر، ما عرفتش واش الماستر ولا المهم شنو، المهم غير باينة فيهم des étudiants ماشي des profs، ولكن كيجي عندكم prof هو اللي كيفرق لكم دوك الكتيبات. المهم هما اللي كيكونوا مسدودين باش هما ديال ال concours، فهمتوا؟ كيكونوا مسدودين، ما كيكونش عندكم الحق تحلوهم حتى كيعطيكم هو l'accès، حتى كيقول لكم هو حلو. فاش كيجي داك ال prof كيعطيكم l'accès باش انكم تبداو، عرفوا ان الوقت بدا كيتحسب، يعني عرفوا انكم بديتوا في السباق مع الوقت. قد ما زربتوا، قد ما حاولتوا تكونوا سريعين باش انكم تكملوا، غادي يكون مزيان. كتبداو، كيعطيكم واش 10 دقائق ولا 15 دقيقه، شي حاجة بحال هكا، باش انكم كتقراو دوك les deux textes. كيكونوا جوج ديال les textes، كتقراوهم. كما قلت لكم قبل، عقلوا، ديو معكم في الرسوم. ما عرفتش الصراحة واش ديما كيقبلوهم ولا لا، انا كنت درتهم، ولا قلم رصاص. المهم اي حاجه، اي معلومة بانت لكم مهمه، دوروا عليها، عقلوا عليها. اي حاجة تشوفوها تقولوا هاد اللعيبة هذه يقدروا يسولوني عليها، عقلوا عليها، نتوما ما خاسرين والو. Donc فاش كتسالي ديك 10 دقائق كيقول لكم قلبوا، هو اللي كيبقى كيوجهكم، كيقول لكم قلبوا الورقه، كتقلبوها باش كدوزوا les questions. Les questions كيكونوا QCM، donc كتقرا la question، الا كنتي عاقل على الجواب كتبو، ما عقلتيش skip حتى ترجع ليه. فاش كتسالي 30 دقيقة ديال la partie الاولى اللي هي ال compréhension et mémorisation، كيقول لكم حبسوا، زعما دوروا الورقة وما تعاودوش ترجعوا لديك la partie. ما كيكونش عندكم الحق، ال partie اللي دوزتوها لي سال الوقت ديالها، ما كيكونش عندكم الحق باش انكم ترجعوا ليها. كدوزو ال partie الثانية اللي هي كتكون ديال ال mathématiques et raisonnement logique. هذا هو اللي دويت لكم عليه قبيله. Donc كيكونوا مسائل، les suites، les équations، بزاف ديال الحوايج اللي ساهلين. حتى هي كتكون عندها نص ساعه. فاش كتساليوها عاد اش كدوزو ال culture générale. يقدروا يسولوكم على اي حاجه. انا عاقلة العام اللي فات في ال concours ديالنا كانوا حطوا لنا شي اسئلة تافهين، شي اسئلة حامضين لدرجة ديال انك ما غاديش يطيح في بالك انا داك السؤال يقدروا يسولوك شي سؤال بحال هكاك. Vraiment حامضين. كيسولوك في اي حاجه، يقدروا يسولوك في السياسه، الجغرافيا، كره. البنات سيروا من دابا لنهار ال concours بداو تفرجوا في كره وداكشي باش ما تضيعوش النقاط في داكشي ديال الكره، راه حشومه. Donc كما قلت لكم كيحطوا لكم بزاف ديال المواضيع. كيسولكم على اي حاجه، وهي غالبا اللي كيضيع فيها بنادم النقاط الا ما كانوش عندك assez d'informations في راسك. ال partie الرابعة والاخيرة اللي كتكون ديال ال français. شوفوا، ما يسحابش لكم راسكم باش تجيبوا ال concours ديال l'ENCG خاص تكونوا كطيروا في ال français وتكونوا، يكفي انكم تكونوا كتفهموا شوية باش تفهموا داك ال texte الاولاني، فهمتوا، تستوعبوا على ايش كيدوي. ما تبقاوش غير كتقراو، حيت الا فهمتوا شنو على ايش كيدوي غادي يسهل عليكم الامر ديال انكم تعرفوا على ايش يقدروا يسولوكم. اما الا كنتي كتقراو ما فاهمش اصلا داك ال texte علاش كيدوي، ما غاديش تعرفوا علاش شنو يقدروا يسولوك وعلاش ما غاديش يسولوك. وعاوتاني غادي تحتاجوا شوية ديال ال français ديالكم، conjugaison، داكشي اللي كتقراو من نهار دخلتوا للمدرسة في ال partie ديال ال français وال communication، الا كانت اوقيلا هذه اللي سميتها français et communication. صافي، كيعطوكم مثلا حتى هي QCM، كيعطوكم مثلا كلشي بعدا QCM، maths، داكشي كلشي كيكونوا عاطينكم اختيارات. في ال français كما قلت لكم كيعطوكم مثلا شي جملة غلطه فيها شي كلمة مكتوبة غلط، وكيقول لكم صحوها، واش غادي تكتب هكا، واش غادي نزيدو على ES، واش المهم شنو، فين كاين الغلط في ديك الجمله. وكيعطوكم عاوتاني بحال مثلا شي verbe تصرفوه، كيبقاو يعطوكم، فهمتوني؟ donc vraiment داكشي ساهل وصافي، ما تحاولوش ما تضيعوش فيه النقط. الحاجه اللي قدرتوا انكم تجمعوا فيها النقط جمعوا النقط، حيت راه كتكون تقدر تفوت واحد بنقطة واحدة وتهز انت ما تهزش الاخر، فهمتوا؟ donc ما تضيعوش اي سؤال، اي حاجة حاولوا تخدموها باش تكون الفرصة ديالكم باش انكم تهزوا كبيره. تقريبا هادشي، هادو اهم حوايج اللي خصكم تعرفوا. هذا ال concours كيكون ساهل والله الا ما تبقاش عندكم ديك الفكرة ديال ال concours صعيب ولا شي حاجه. داكشي ساهل الا ركزتي شويه، الا خدمتي عقلك وداكشي غادي تجاوب. انا ما كنتش معولة نجيب ال concours، زعما فاش دخلت وخرجت قلت عادي، زعما خدمت مزيان، ولكن فهمتوني، يعني كنقول غيكون بنادم خدم احسن مني، حيت في ال culture générale انا ما كنتش خدمت مزيان. كانوا vraiment des questions اللي حامضين حامضين بزاف، لدرجة فاش خرجنا كلشي بقى كيضحك على دوك les questions اللي حطينا، ولكن الحمد لله بقيت دايرة امل ديالي في الله وتقبلت. كتقبل في شي مدرسه من مور الباك، صافي كتقول انا بدا الحمد لله هذه ضمنتها الحاجه، نشوفوا حوايج اخرين، نشوفوا des concours اخرين، حيت تما كتعرف انه خدمتي د ال bac، voilà، خدمتي د الباك ما مشاتش غير هكاك، ما جبتش ديك la note في الباك غير هكاك، الحمد لله، فهمتوا؟ حيت راه la note ديال الباك الا ما درتو بها حتى شي حاجة من بعد راه شنو غادي تفيدكم؟ انت تكون جبتي 19 في ال bac، OK، في ال national عندك 19، برافو، مزيان، انت شنو غتحط داك الباك تما وشنو غادي تمشي دير به؟ خاصك دوز des concours، خاصك فهمتي تقبل في شي école باش هكا. ونصيحة اللي غادي نبغي نعطيكم هي انكم دفعوا لجميع المدارس، دفعوا لكلشي. شتي واخا تكون ديك المدرسة نتايا ماشي intéressé بها بتاتا، ماشي الحلم ديالك انك تقرا فيها ولا شي حاجه، دفع عليها، انت ما خاسر حتى شي حاجه. غادي تدفع عليها، راه 2 دقائق في ال site غادي تدفع على داك الشيء وغادي تمشي دوز ال concours. préparer شويه، المهم باش ما تمشيش عاوتاني وراسك ما فيه والو، préparer شويه، سير دوز ال concours. تقبلتي راه مزيان، ما تقبلتيش راه اصلا ما تقبلتيش، donc فهمتي ما عندك ما دير. الا كنتي تقبلتي في بزاف تما مزيان، غادي يكون عندك le choix ديال انك مثلا تختار هادي ولا هادي ولا هادي، فهمتوا؟ كتجلس تختار مع راسك، تشاور مع والديك، تشاور مع راسك، تشوف انت اشنو اين وحده فيهم قريبه لك اكثر، اين وحده فيهم غادي ترتاح فيها اكثر، وهذا الشيء اللي كاين. الحاجة اللي غادي نبغي نقول لكم هي الا كان الحلم ديالك انك تقرا في هذه المدرسه، الا كنتي vraiment باغيها وباغي تدخل ليها، عطيها وقتها، préparer ليها، خدم des concours ديال اللي فاتو، حيت شوفوا راه نقدر نقول لكم السر في انك تقبل في شي مدرسه هي انك تخدم لها les concours اللي فاتو، حيت هكا باش كتاخذ فكرة على داكشي شنو كيتحاط وداكشي. وقد ما خدمتي اكثر غادي تكون الفرصة ديالك باش انك تهز، انك تخدم داك ال concours مزيان اللي غادي دوزو انت غادي، فهمتوني ياك؟ واخا عارفه بزاف منكم دابا ما غاديش يكون عنده الجهد لانه ينوض يقرا، ما يكونش اصلا باقي حامل الكتب ولا يشوف شي ورقة ولا يهز ستيلو بسبب داك stress وداك الضغط ديال الباك. فاهمكم مزيان، حتى انا كنت كندوز في نفس الحاجة وكنت vraiment كنقرا بزز، ولكن راه فاش كتجلس تفكر مع راسك وكتشوف انه راه الا ما قريتيش، الا ما خدمتيش، الباك ديالك غادي تسمى ما عنده حتى شي قيمة نوعا ما. فخدموا وصليو ودعوا سيدي ربي، الدعاء الدعاء الدعاء، دعوا سيدي ربي. المهم الا كنتو باغيين ديك المدرسة ديروا قيام الليل، دعيو، فيقوا الفجر، صليو، ربي ما غاديش يخيبكم، والا شافكم كتخدموا عليها غادي يوصلكم ليها وغادي يحط عليكم في طريقكم ان شاء الله. Donc هادشي اللي كاين. واخر حاجة نقول لكم، الا احتاجيتو des concours ديال الاعوام اللي فاتوا، des astuces ولا شي حاجه، راني كنخليهم لكم في انستغرام، واللي ما عرفوش انا عاود نخليها لكم هنايا. Donc دخلوا تما خذوهم. الا احتاجيتو شي حاجة صيفطوا لي message، كنحاول نجاوب ال max ديال الناس. نتمنى الفيديو الاول يكون داز خفيف ظريف، كنت خفيفة على قلوبكم، وان شاء الله تكونوا استفدتوا مزيان. ما تنساوش خليو في les commentaires شنو تبغيو تشوفوا في الفيديوهات الجايين. هادشي اللي كاين، السلام عليكم.